الصراحة انا عطشانة، خصني غير اللي يبرد عليا، شعله فيا العافية. ولكن راجلي بارد بارد بزاف فحد ثلج. قلت ليه مالك يا هاد الراجل، نوض نوض شوف جارك اش كيقول لمرتو، واش كيقول ليها، واش كيدير معاها. بقى ساكت ما داهاش فيا. قلت ليه نوض تشوف ما دير، واش ما كتشوفش جارك، واش ما كتسمعوش، واش ما كتسمعش الخبيط ديال الناموسيه ديالو في الحيط. والو، راجل مرة ما كيسمعش. قلت مع راسي مالو هذا، واقيلا مات ليه الحوت. بقيت كنخبط فيه كنقول ليه نوض نوض يا هاد الراجل، نوض انت حتى انت نديرو فحالهم. مالك انت غير كتجي من الخدمة دائما كتجي مهدود، كتبغي غير تاكل تعمر كرشك وتنعس وناسيني انا. واش ما عندكش شي حاجة سميتها المرأة عندك في الدار؟ ما تنساش زعما حتى انا راه عندي حقوق والرغبات. ايوا ماشي انت كتجي غير كتاكل وكتنعس حتى كيقولها لك راسك، عاد كتجي عندي دير داكشي اللي عجبك. ايوا ما كاين غير الخبيط. قلت ليه اسمع اسمع، واش انت ما عندك النفس حتى لهاد الدرجة؟ قال لي نعل الشيطان يا هاد المراة، راه هادوك عرسان جداد على داكشي كيدير معاها فحال هكا، غير بلاتي بلاتي غير دوز ديك 7 ايام ديال الباكور ارا ما عندك غير تسمع والو من داكشي. قلت له عندك الحق في حالك، دازت ديك 7 ايام الباكور ونسيتيني بحال اللي ما كايناش انا هنا. قال لي واش انتي عروسه؟ قلت ليه اعتبرني انا يلا عروسه، يلا عروسه جديدة، يلا بين ليا ونوض وتحرك شوية. قلت ليه مالك كتشوف فيا، نوض تخدم. قال لي خدمتي اللي انا خدام فيها راني جيت منها دابا، خليني بغيت نرتاح. قلت ليه مالك ما بغيتيش تفهم، خلينا من الخدمة ديالك، بغيتك تنوض تخدم الخدمة واحدة اخرى. قلت ليه علاش انت عندك خدمة واحدة، عندك الخدمة ديالك على برا وعندك الخدمة واحدة اخرى داخل هي انا. قلت ليه نوض نوض نوض، انا موجودة، نوض تخدم. قال لي سيري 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 خليني نعس وشوفي ما ديري. وقال لي سيري حتى انتي من احسن لك تنعسي. قلت ليه نعس؟ واش اللي كيسمع هاد الشيء هذا غادي ينعس؟ قلت لها سيدي نعسي انت. ايوا هو نعس شوية وكنسمع الشخير ديالو وانا جالسة وكان غلي من داخل اكثر يمني كنسمع صوت جارتي وهي غير كتغوت. الصراحة راكم عارفين السكن اقتصادي كيفاش كيكون داكشي كيتسمع بزاف، اي حركة اي هضره كتتسمع. بقيت جالسة كنفكر كنقول علاش انا ما عندي زهر، علاش انا ربي عطاني هذا الراجل بارد فحال الثلج وجارتي عندها الزهر كيهرس الحجر، عطيها ديك الخير كله وكيدير لها اللي بغات. علاش هي في ديك الموقف وانا لا؟ باش هي احسن مني، حتى انا زوينة وفرمتي زوينة، كلشي فيا زوين، وانا بايته والغدايد فيا، وهذا الراجل ما بغى يفهمني وما بغى يتحرك ما بغى ينوض. ومن ديك الليلة قلت مع راسي ضروري نشوف شي طريقه، نشوف شي خطه، حتى انا زعما علاش لا ما نجرب شي جارنا اللي كل ليلة كنسمعو كيحيح وكيهس في ديك الناموسيه. قلت مع راسي ضروري نشوف شي خطه اللي ما تطيحش على البال. انا كنت عارفه مراتو خدامه، كتخرج في الصباح وكتجي ديما معطلة. هو دائما كيجي قبل منها من الخدمة. ايوا قلت مع راسي خصني نستغل هاد النقطة ضروري. انا بديت كنفيق مع راجلي املي كيمشي مع ديك 8:30 الخدمة، ما كيرجع للدار حتى ديك 10، 10:30 ديال الليل، وانا كنبقى نهار كامل بوحدي ما كنلقى ما ندير، وناقصني بزاف ديال الحوايج من جهة راجلي، حتى بقى كيجيني الملل. راجلي ما عرفتو مالو، ما بقاش مسوق ليا نهائيا. كنقول مع راسي واش مريض هاد الراجل يمشي للطبيب، ولكن هو لا، غير كياكل وكينعس، ديما كيجي مهدود وعيان وما كيعطينيش الوقت. فين وفين عاد كيتفكرني هكا 15 يوم في الشهر. ايوا عاد كيقول راه عندي المرأة وخصني ضروري ندير معاها شي حاجة، وحتى ملي كيجي كيكون خصو يدير، وحتى 5 دقائق كيكون صافي سالا وجمع راسو ومشى. يعني انا كنبقى صايمه حتى كنفطر على بصله كما كيقول المثال. حتى لواحد النهار عرفتو كاين في الدار، ماشي راجلي، جارنا العريس الجديد، عرفتو كاين بوحدو في الدار. قلت مع راسي اجي اكوثر، هذه هي الفرصة ديالك، ما عاد تلقاش احسن من هاد الفرصة هادي. ايوا لبست عليه واحد ال peignoir خفيف، كانت الحرارة، فتحت الباب ديال العمارة. ايوا مشيت دقيت في الباب، وملي حل الباب قال لي السلام. قلت لي السلام، قلت لي اسمح لي يا خويا، شي د الحوايج طاحوا لي من الباركو. قال لي فين؟ قلت ليه في الباركو ديالكم، حيت كانوا مقاربين. ولكن فم مفاجأة، ملي حل الباب لقيتو كان لابس واحد peignoir ديال الدوش، يلا كان خارج من الدوش. قال لي واخا دابا نجيبهم لك. انا كنت كندوش وراكي عارفه ما يمكنش نقول لك اجي خديهم، سمحي لي ما يمكنش. قلت ليه عندك الصح، ماشي مشكل، انا نتسناك حتى تسالي وجيبهم ليا الدار عافاك. صافي فعلا رجعت في حالي للدار. ايوا جالسة وانا كنتخايل، غتقولوا لي اش كتخيلي؟ غادي نقول لكم كنتخيل داكشي اللي تحت ال peignoir كيفاش داير. بغيتو الصراحة الحوايج انا اللي رميتهم عندهم تما الباركو ديالهم، ماشي اللي غادي يجي يقلب ويقول هذيك الدابة وما كاين لا حوايج لا والو، وفي نفس الوقت يكون سبه باش يجيبوهم لي حتى الدار. صافي شوية وهو يدق، كنسمع ديك الدقة في الباب، قلبي كيدق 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 بالسربه. انا حليت ليه، ملي حليت ليه كنت لابسه واحد البيجامه لاصقه عليا، ما انا تبارك الله كنت وافيه وعندي داكشي غليظ. بقى كيشوف فيا، هو كيهضر وانا كنشكرو، ولكن عينو ساهين فيا. تما انا عجبني الحال وحسيت باللي هو عجبو داكشي اللي عندي، خصوصا مراتو كانت ضعيفة ضعيفة بزاف. اش غادي نقول لكم، ما عندها حتى حاجة، ما عندوش فين يشد. قلت ليه شكرا، اسمح لي عذبتك. قال لي لا ما تقوليش هكاك، عذابك راحة. قلت ليه سيد دخل شرب معايا شي كاس ديال القهوة ولا اتاي، راني جالسة غير بوحدي وحتى انت واقيلا جالس بوحدك. قال لي لا لا ما نحتاج. قلت ليه غير دخل غير دخل. قلت ليه كون هاني، غير دخل. عطيته واحد الكاس ديال اتاي وشوية ديال الحلوة، ومن طبيعة الحال غاده جاية للكوزينه وهو كيسكاني فيا من اللور، كيدير ليا سكانير، خصوصا ديك البيجامه اللي لابسه. راه عيني خرجوا وريوكو سالو. ايوا صافي، داكشي اللي وقع غادي نقول لكمش. بقينا جالسين كنهضروا، قلت ليه على اللي كنعرف مرتك خدامه ياك؟ قال لي خدامه. قلت ليه وقيله حتى هي كتجي مسخسخه من الخدمة كما كيجي راجلي ياك؟ قال لي كتجي مسخسخه مسكينه. قلت ليه انت اللي مسكين، تكون ما كتعطيكش حقك، واخا تكون كتعطيهم لك ما تكونش كتعطيهم لك بالجودة اللي خصها تعطيهم لك. قال لي بغيتي الصراحة، هي الصراحة كدير مجهوده، ولكن واخا هكاك انا ما عجبنيش الحال. قلت ليه ويلي حتى انت بحالي. قلت ليه حتى انا مسكينه، راجلي كيجي من الخدمة معطل وانا نهار كامل جالسة بوحدي، خصني شحال من حاجة خصو يعطيها لي ولا يديرها لي، ولكن هو ما يقدرش يعطيها لي ولا يديرها لي، كيجي ديما عيان ومسخسخ، خصو غير ياكل وينعس، اما كيعقلش عليا. قال لي انا وياك فحال فحال، عرفتي شنو؟ خدي نمرتي وعطيني نمرتك باش نبداو هكا نهضروا في التليفون مع بعضياتنا، انتي تعاودي لي على همك وحتى انا نعاود لك على همي. لقيته هو على سبه وخصو غير معامن، تا هو مضرور بزاف من جهة مرته، مضيعاه، واخا مسكين هو مازال عريس جديد، يلا هادي شهر ملي تزولش ما كاملش. ايوا صافي بدينا كنهضروا في التليفون، مرة appel vidéo، مرة غير الهضرة وصافي، حتى ولا كيجي عندي للدار كيشوفني مباشرة. appel vidéo ما بقاتش مقنعة، خصو داكشي ديال بصح. فعلا بقى كيجي عندي تقريبا يوميا وكناخدو راحتنا، وعطاني داكشي اللي خصني وحتى انا عطيته داكشي اللي خصو. ايوا ما خلاش من جهدو مسكين، داك المجهود كامل اللي كان كيدير بالليل مع مراته ولا كيديرو معايا انا بالنهار. حتى واحد المدة ما بقيتش كنسمع بالليل ديك الناموسيه كتحرك، يعني ما بقى كيدير معاها والو، داكشي كامل ولا لي انا بوحدي. ولكن دابا ولات مشكلة وحده، مرتو فحال اللي بدات كتعيق بيه، ولات كتجي قبل منه من الخدمة، ما بقيتش قادرة نتلاقى انا وياه، بقاش كيجي عندي. انا دابا ولات عندي مشكلة، ولات عندي حرمان، لا راجلي داها فيا وحتى هاد جاري مسكين كان خصو يبردني شوية، ولكن ما لقات حتى شي حل. كانت مرتو واقفة له في الطريق. دابا قولوا لي شنو غادي ندير، بقيت ناقصه بزاف بزاف، اشنو غندير؟ واش نخرج نقلب على راجل في الزنقة؟ ما يمكنش، ما عرفت شنو غادي ندير.